كنشكر الاستاذ الهلال de m'avoir associé à ce travail. Donc سمحوا لي غنهضر شويه فرونسي شويه عربيه. دونك راه اتفقت انا اللجنه المنظمه دونك هادشي اللي عطا الله. دونك تكوين مفرناس اونتر كيومي المقاوله والنموذج التنموي الجديد. انا اذا سمحتوا لي حاولت نبدل شويه على حساب لي بروبليماتيك اللي كاينين وحاولت نسمي l'intervention ديالي l'entrepreneuriat اللي هي المقاولاتيه entre sensibilisation et concrétisation le cas des revues électroniques ici au Maroc. النموذج التنموي الجديد باش نكونوا واضحين جاب بزاف ديال المسائل اللي مهمه وكنظن بان لا ريفو الكترونيك هي واحد لو بيلي هي واحد لوتي واحد الوسيله اللي يمكن لنا اننا في النموذج التنموي الجديد نمروا به مجموعه من الملاحظات ومجموعه من الاستراتيجيات اللي بغينا نديرهم ولكني في نفس الوقت كنظن بان لا ريفو الكترونيك خاصها تبدل شي شويه. انا كنهضر معكم كاقتصادي. انا سمعت الرئيس ديال الكونفدراليه، سمعت السيد المحامي، سمعت الاستاذه، كلشي كيهضر على الحريات، كلشي كيهضر على الحقوق، هذاك من حقكم. انا غنهضر من جانب اقتصادي قوح، جانب ديال الفلوس سي كلير. دونك واخا مع احتراماتي السيد المحامي الا كانت الفلوس كلشي غيكون، انا كنظن داكور يعني باش نكونوا واضحين. الوغ دونك انا شي محمد بن الفحيلي دونك انسينيون شيرشور. الوغ غنحاول نطرق ثلاثه ديال المسائل باش نخرج فينالمون بواحد لا كونكلوزيون. المساله الاولى غنهضر نتيبو على لو كونتيكست جينيرال، علاش جات المقاولاتيه اصلا، لان نتوما خاصكم تحسوا شي شويه بالمسائل. دابا كلشي كيهضر على المقاولاتيه على الصعيد العالمي على الصعيد المغربي. دونك الدور ديال لا ريفو الكترونيك سي كيل دوا ديكلونشي سكون ابل اون كولتور اونتربرونيال. دونك حاولوا مع في الكتابات ديالكم انكم تحاولوا تطرقوا هذه المساله ديال الثقافه المقاولاتيه دون لا سوسيتي ماروكان. ولكن في نفس الوقت كنظن في نفس الوقت لا ريفو الكترونيك خاصها تعطي l'exemple. Elle doit donner l'exemple dans l'engagement dans la sphère entrepreneuriale. هذيك القضيه اللي قال السيد الرئيس الحراق ديال الاعانات ديال الدوله وهذاك الشيء راه ما بقاش السي الحراق باش نكونوا كلاخ. دونك خاصنا طريقه اخرى باش نبقى نفكروا. خاص لا ريفو بصفه عامه تحاول تبدل شويه من الماناجمنت ديالها، سا سي امبورطون. خاص التسيير يتبدل شي شويه. اي بوتيتر هضرتوا بزاف على الاعلام، هضرنا هذاك الشيء ماشي لا يعني راني معكم قلبا وقالبا، ولكن انا اللي كتهمني هو لو فولي ايكونوميك. غنبدا شويه بلو كونتكست اللي كيخلع. لو كونتكست كيخلع فرانشمون، هادشي كتعرفوه نتوما، مي دابا بوتيتر باسكو بيناتنا غندخلو مزيان. انا ديما كنقول للطلبه ديالي pour valoriser il faut dramatiser. Les choses sont claires. باش انك تعطي لا فالور لواحد الحاجه on devrait dramatiser les choses. اجي نشوفوا لوبجيكتيف دو مينير. كلشي كيهضر على لا ريدكسيون دو شوماج، هذه حاجه اللي مفروغه منها وكاع المتدخلين هضروا عليها. عندنا 100 مليون ديال لي جون دون لو موند اونتر شاك اني سور لو مارشي دو ترافاي. عندنا لا بروموسيون، دابا ولينا كنفكروا لا بروموسيون دو لوتو امبلوا اي لا بوتيت انتربريز. ما بغاوش يخدمك، خدم راسك اصاحبي، يعني باش نكونوا كلاخ. بقاو دوما سورتو حنا عندنا هذيك لا كولتور فرانكوفون فين غادي نخدم اكسيتيرا. دونك هاد لا كولتور شويه بعيده. او ماروك بوكو دي جون ديبلومي سون انكور او شوماج. دونك بوتيتر هضروا ديك النهار على 9.8، دابا مضاربين مع بعضياتهم، شي كيقول 9.8، شي كيقول حنا نقصنا 9.6. المهم مي باقي لو شوماج الي لا. هذا اللي كنت كنقول السي الحراق، ولات اون ريدكسيون دي ديبونس دون لو سيكتور بوبليك. الدوله دابا نتوما كتعرفوها، الدوله دابا كدير واحد السياسه ديال التقشف على جميع النواحي.
من خلال l'embauche من خلال les dépenses كاع اللي عندها من خلال le recrutement من خلال les subventions اللي كتعطي دونك راكم كتشوفوا هذا الشيء حتى الشركات بصفه عامه ولاو كينقصوا من لي سالاري ديالهم ما بقاوش لي زونتربريز كيخدموا كما شحال هادي كما قال السي الهلال les jeunes avec moins de 25 ans représentent 70% de la population. Et par conséquent, il faut préparer les jeunes diplômés à une situation dans laquelle des emplois salariés formels pourraient ne pas exister. Bon, peut-être واحد الوقت ما يبقاش تخدم كاع اصلا. Et par conséquent, alors, أنا باقي في l'introduction, باقي في le contexte. Il faut sensibiliser à l'entrepreneuriat. Donc خاص يكون نحسوا بالدور ديال l'entrepreneuriat. Il faut développer des compétences entrepreneuriales et aussi préparer les jeunes à accéder ou à créer leur propre entreprise. Donc, c'est واحد الحل مهم ومهم بزاف. Reste à préciser, هاد القضية كتعجبني بزاف هو أن l'entrepreneuriat ما عندهاش uniquement علاقة le monde économique. L'entrepreneuriat عندها علاقة بلا société, عندها علاقة بيك كتعلمك tout est possible كتعلمك les défis كتعلمك التحديات كتعلمك بزاف ديال المسائل دونك هذه مهمه انا غنحاول نطرح مجموعه من التساؤلات اللي غنحاول دغيا نطرق لهم في العرض ديالي السؤال الاول اشنو هو لو رول ا جوي par la revue électronique en matière de sensibilisation خاصنا تدخل كفاعل وخاص انا كنظن السي الحراق دونك بوتيت نهضروا عليها من بعد من بين المسائل اللي يمكن لنا نهضروا مع هذوك الناس المشكورين السي بن موسى وهذوك الناس اننا الى تسامباتيزينا معاهم شي شويه وبينا لهم سكون بو فير باسكو هما غاديين مع لونتربرونيا بور كون سوا كلير دونك الا بينا لهم بوتيت ودي حنا راه غنعاونوكم في هذا السونس خويا مو غيبردوا شي شويه سا سي امبورطون دونك طريقه اخرى انك تكون ان بو انتيليجون وتاخذ اللي بغيتي. المساله الثانيه اشنو هما لي كونديسيون داكومبانيمون بور اون بون ريوسيت دو سونس بون اشنو هما ملي كنقول لي كونديسيون داكومبانيمون اشنو هما الشروط اللي خاصهم يتوفروا. المساله الثالثه اللي هي مهمه هو لو مانجمنت او سان دي ريفو الكترونيك خاص شي شويه تبدل الامور وحنا انا كنقولها حنا بوتيتر كاقتصاديين انا ماشي اقتصادي باش نكون واضح اللي عنده لو كوت ان بو اونتربريز انا كنبقى اكاديمي ملي كنقول اكاديمي يعني استاذ باحث وحنا بوتيتر نقدروا نمشيو معكم بعيد في هذه المسائل هذه ونقدروا نتعاونوا على اساس ما عرفتش التكوينات اللي بغيتو دونك حنا في الاشاره يعني الصراحه قلبا وقالبا نتوما ديالنا دونك ما كاينش مشكل Alors, نبدا بلا كولتور entrepreneuriale dans la société marocaine بغيت نتعاونوا حنا بعضياتنا باش نشوفوا هاد لا كولتور بديت بواحد المساله مهمه اشنا هي لونتربريز انا تمنيت لي ريفو الكترونيك يدخلوا في لو سونس ديال لي زونتربريز دونك اشنا هي لونتربريز سي اون ايدي سي اون بلانيفيكاسيون دونك غنزيد دغيا اشنا هو ان انتربرونور مهم لونتربرونور ça c'est important. C'est quelqu'un qui observe son environnement, c'est quelqu'un qui réunit, etc. Donc, je connais l'entrepreneur. Je connais les compétences entrepreneuriales. Donc, après, ça c'est important. أنا عارف peut-être التكوينات ديالكم ماشي التكوينات اللي عندها المام كثير بهذا ولا اني سمحوا لي انا نقول لكم واحد القضيه راه قلتها للسي الهلال لونتربرونيا دابا كتقرا بارتو في لي زونيفرسيتي باسكو تعرفوا هذه القضيه في لي فيستي في لا فاك د ليتر كلشي l'entrepreneuriat ما بقاتش une matière dédiée spécifiquement aux gens qui font de l'économie et la gestion. Donc هذه راه خاصنا نكونوا عارفينها. المسألة الثالثة هو أن ملي كتكون entrepreneur كاين un certain nombre de satisfactions, ça c'est important. كاينين des inconvénients, كاينين des limites, hein, c'est tout à fait logique. و par conséquent هذه هي لا كولتور انتربرونيال حاولت نبسطها في ثلاثه ديال المسائل المهمه. المقاول خاصو دي كونيسونس خاصو معارف هو التصرف خاصو ان سيغتان كومبورتمون. نمشي دابا المرحله الثانيه في العرض ديالي اللي كيهم بزاف لا ريفو الكترونيك. بغيت لي ريفو الكترونيك غتهضري على l'entrepreneuriat mais il faut commencer par vous-même. Donnez l'exemple. كاين ثلاثه ديال المسائل مهمه
بالنسبه لا رevue électronique باش تدخل في l'engrenade ديال l'entrepreneuriat. Elle doit changer le statut, ça c'est important. Bon, peut-être جريدة شنو هو le statut ديالكم السي الحراقه؟ جمعيه كتبقى جمعيه. Entreprise, c'est une société. Donc مزيان, donc c'est une entreprise. Introduire un management basé sur la performance et l'optimisation. Donc خاص شي حاجه ديال التسيير اللي تكون مهمه. وواحد القضيه كتعجبني بزاف بوتيتر النموذج التنموي الجديد راه جايب بها هي انكوراجي ان بو لا كونكورونس. لا كونكورونس لا زوينه هذيك المنافسه ومن بعد غنقول لك علاش المنافسه ولكن في en même temps développer ce qu'on appelle des partenariats pour renforcer des synergies. Donc يمكننا نديروا la concurrence mais en même temps يمكننا نديروا des partenariats sachant une chose qu'il y a des opportunités اللي نستافدوا منهم. المغرب هو كيتقرب لاوروبا كيتقرب لامريكا افريقيا دونك يمكننا نمشيو لان لو بارتناريا كتعطي لا سينيرجي وكتعطي لا طاي سكون ابيل لا طاي كريتيك. دونك انت صغير وانا صغير الا مشينا بجوج مفارقين ما غنمشيوش بعيد مي الا تقادينا يمكننا نمشيو لواحد البلاصه ونمشيو كبار. سا سي انتريسون. الوغ بالنسبه لشونجي لو ستاتيو دي ريفو خاصنا نبدلو شويه لي ستاتيو خاصنا نخدمو شويه على لي ستاتيو ديالكم. Il faut diversifier les ressources financières. سنقلبوا شويه على les ressources financières, c'est important. سنقلبوا عليهم ما يمكنناش اننا نكبروا الا ما كانوش les ressources financières. وخاص مساله ثالثه توجور في هذا سي نحاولوا نقلبوا على دو نوفو مارشي. Ça c'est important. D'accord, donc ما نبقاوش هذاك الشيء اللي كنخدموا عليه كيبان ليا مزيان بزاف ما يمكن لينا ننميوه يمكننا نطوروه. Ça c'est important. الجانب الثاني نحاولوا نديروا ان ماناج هنا مزيان خاصنا ندخلوا ثلاثه ديال لي ديمونسيون مهمين نفكروا فيهم. لا ديمونسيون فينانسيير مهمه لا ديمونسيون دي لا جيستيون دي ريسورس هيومان هي خاصها تخاد بعين الاعتبار. وثالث حاجه هي سكون ابي لا ديمونسيون ماركتينغ اي كوميرسياليزاسيون. دونك كيفاش يمكن لي نسوق المنتوج ديالي باش بواحد الطريقه اللي تكون مزيانه. مزيان واش كنحاول نوصل داك ندير لي فور وصافي راك عارف مع الفرناسه والزيده المغربيه المهم حنا غاديين وصافي. داكوغ دونك ثلاثه ديال المسائل اللي خاصنا نطوروا فيهم المهارات ديالنا. داكوغ كيفاش نقلبوا كيفاش ناميليورو لا سيتواسيون فينانسيير ديالنا. انا عارف بان مجموعه من لي ريفو الكترونيك عندهم مشاكل ماديه هذه واضحه باش نكونوا كلاخ كاين مشاكل ماديه كبيره. دابا اللي بغى يجي لهذا اللقاء راه فكر فيه ما عرفت شحال هو كيفكر واش غياخذ شي بريم ولا ما غياخذش. سورتو نتوما المهنه المكفسه باش تكونوا كلاخ والله تمشيو بالليل تمشيو في الصباح تمشيو بالنهار تمشيو بالليل ما كتمشي الطوبيس ما كتمشيش خاصك الطاكسي دونك خاص فلوس صراحه خاص فلوس. دونك لا ديمونسيون جيستيون دي ريسورس هيومان باش تكون واحد لا بي سوسيال او سان دو لونتربريز. وخاصنا نفكروا بزاف في لاسبي ماركتينغ ولا في سكون ابل لاسبي كوميرسياليزاسيون ديالنا. المساله الثالثه هذه مهمه كتعجبني بزاف واخا صافي انا متفق شي شويه ماشي بزاف. عندنا واحد المثل مغربي كيقول لك شكون عدوك خوك في الحرفه لا خويا ما كايناش هادشي وقيلا كاينه في المغرب لا عدويا ما كاينش خويا في الحرفه. حنا غنديروا واحد المنافسه شريفه. كاين شي بلايص يمكننا نتفقوا فيهم كاين شي بلايص يمكننا نديروا دي بارتناريا كاين بزاف ديال المسائل باش نكونوا كلاخ. دونك بالنسبه للمساله الاولى il faut développer واحد لا كونكورونس لويال كومون. alors la concurrence واحد المنافسه اللي تكون مزيانه. dynamiser aussi bien la recherche scientifique et par conséquent حاولوا on doit contribuer au développement de l'éducation et la formation surtout dans les établissements supérieurs. انا هنا j'adresse la parole sur tout l'enseignement supérieur لان peut-être تما كاين بزاف ما يدار كاين بزاف ما يدار سورتو انا والسي الهلال كنخدموا مع مجموعه من راه عندنا نيت حتى شويه فونداتور ديال واحد لا ريفو الكترونيك باش نكون معكم كلير. دونك جي با فولو سيتي هذا السي الهلال باش ما تقولوش راه غيدير شي حاجه هنا. دونك سا سي اونتر بارونتيز ولكن كاين هذا لي بارتناريا. دونك il faut développer plus des stratégies de partenariat qui permettent aux revues d'atteindre effectivement une taille critique. باقي لي شويه السي الهلال باقي لي شويه leur permettant de résister surtout face à une concurrence internationale et pourquoi pas, comme j'ai dit, de ne pas conquérir de nouveaux marchés, l'Europe, l'Afrique, etc.
Surtout d'abord l'Afrique c'est quelque chose qui est extraordinaire. أنا مشيت كنمشي دابا مرة مشيت لا كوت ديفوار مشيت لا غيني مشيت لغانا أنا كنقولها وكنعاودها جيت من لا كوت ديفوار قالوا كيفاش لا كوت ديفوار قلت لهم le paradis sur terre أنا كنقولها وكنعاودها le paradis sur terre c'est un chantier extraordinaire حتى في l'aspect communication وحتى في l'aspect culture تمشي تما وتعرف اش كاين تما c'est un pays ما فيه والو واللي عطيتيه كياخذو يعني pour qu'on soit clair. Donc c'est un chantier اللي نفكروا فين نمشيو quand même. En guise de conclusion, خاصنا des conditions de réussite de ce chantier. Donc حنا يمكن نطلبوا d'une manière un peu très précise نطلبوا شويه بركه من la bureaucratie, ça c'est important, d'accord, surtout la lourdeur administrative etc. شويه ديال la formation, ça c'est très intéressant, d'accord, خاصهم يكونوا تكوينات مستمره au fur et à mesure. لا في الجانب ميتي لا في الجانب مانجمنت pour qu'on soit clair. خاص شويه ديال لا فيسكاليتي سورتو كتنهكهم بزاف تكون واحد لا فيسكاليتي un peu avantageuse, plus spécifiquement les revues اللي عندهم un objectif qui n'est pas purement lucratif اللي ماشي ربح. دونك عندكم مسائل اخرى دونك peut-être يدير لكم un statut un peu spécifique entreprise ou une spécifique dédiée plus particulièrement à la revue ou خاص شويه ديال le financement les qu'on soit gratuit qu'on quasi gratuit. Donc finalement باش نسالي donc la revue كيبان لي بان la revue électronique c'est un pilier de développement هادشي اللي خاصنا نشرحوا لهذوك الناس. Donc c'est un pilier de développement اللي خاصو ثلاثه ديال الحوايج pour moi. خاصو un engagement de toutes les parties prenantes. Donc ملي كنقول toutes les parties prenantes شنو هما لي بارتي الناس اللي دايرين داكور حكومه الناس ديال الوزاره الناس ديال الجمعيات الناس ديال الابناك اكسيتيرا. خاصها une culture entrepreneuriale, j'insiste beaucoup sur ça, et en fin de compte خاصها une contribution de l'État comme un acteur stimulant بطريقه او اخرى. وشكرا على